السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله جميعا، تحياتي لكم الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي ندوي على المرض ديال ال bronchite، وحيت الأعراض ديالو وكتشابه مع نيوكاسل، غنحاول نعطيكم الفرق ما بين نيوكاسل وال bronchite. ال bronchite هو تا هو مرض فيروسي خطير، كيتعالج باللقاح بحالو بحال نيوكاسل. حتى هو كيدير نقص البيض، كيدير بزاف الاعراض، سيلان الانف، مشكل في التنفس، الى انه كيخلي نسبه الوفيات قليله مقارنة مع نيوكاسل، الوفيات كثيرة. الى الفرق اللي كاين عاوتاني بيناتهم هو ان نيوكاسل كيدير الشلل العصبي، كيأثر على الاعصاب، كيخلي الدجاج تلوى عنقو، ما كيعرفش يمشي بزاف. ال bronchite ما كيديرش هاد الاعراض هادو. ال bronchite حدو التنفس، المشاكل التنفسية هو اللي كيخلي، اما نيوكاسل هو المشاكل العصبية. هذا هو الفرق بيناتهم. شتي عصبي راه نيوكاسل، ما كانش عصبي راه ماشي نيوكاسل.